وصفتنا اليوم وصفة أنا كلش أحبها، واللي هي صدر دجاج وهي شوية خضراوات. تابعونا إن شاء الله تعجبكم. بالبداية نبدأ بتحضير الخضراوات. راح أبدأ أقشر البوتيتا. تشوفون هذول العيون لازم نشيلهم لأن يطلعون طعم ما طيب. وهسه راح أبدأ أقطع البوتيتا على شكل باتونز. وهاي البوتيتا الزايدة أقدر أسويها ماش بوتيتو أو أقدر أسويها سوب مع البطاطا. وهسه راح أخليهم بالجدر وأضيف عليهم رشة زينة ملح، وأهم شي أضيف لهم مي بارد وأخليهم على النار يغلون لمدة 10 دقائق، وبعدين أصفيهم وأخليهم بنفس الجدر نسميها ستيم دراينج حتى ينشفون. وهسه عندي البارسنيب اللي هو جزر أبيض، هم راح أقطعه وأخليه بمي حار لمدة 10 دقائق وأصفيه وأخليه بنفس الجدر ستيم دراينج حتى ينشف نفس ما سوينا للبوتيتا. والأحسن إنه نسلقهم كل وحدة بواحد، البوتيتا والجزر الأبيض، حتى الطعم عندنا ما يتخربط. ونفس الشي للبروكلي، همين أخليه بمي حار وأسلقه لمدة تقريبا 5 دقائق مو 10 دقائق، وأخليه له شوية ملح وعصرة ليمون. هسه بايركس راح أخلي شوية زيت وأدخله بالفرن إلى أن يطلع الزيت كلش حار، وأبدي أضيف البوتيتا والبارسنيبس. طبعا هذه أحسن طريقة نسوي بيها البوتيتا، لأن تطلع من جوا ناعسة ومن برا كلش كريسبي. وأرجع أخليهم بالفرن، أخلي يستوون على راحتهم. وهنا عندي صدر مال دجاج، أهم شي يكون ويا الجلد، أخلي له ملح من الجهتين، وما راح أخلي له فلفل لأن الفلفل يحترق بعدين. هسه طاوة على درجة حرارة وسط، أخلي لها شوية زيت وأخلي صدر الدجاج على جهة الجلد، أهم شي على جهة الجلد. هذه الطريقة نسميها rendering the fat. وراء 10 دقائق أقلبها بعد ما الجلد صار أحمر ومقسب، وأخليها 5 دقائق على الجهة الثانية، وأرجع أشيلها أدخلها بالفرن حتى تستوي من جوا همين. بعد 10 دقائق ما كانت بالفرن أطلعها وأقيس درجة حرارة الدجاجة من جوا، لازم تكون بين 80 وال85. إذا عبرت ال85 تصير يابسة، وإذا أقل من 80 تكون بعدها ما مستوية. وهسه راح أخليها ترتاح لمدة 10 دقائق قبل ما أقطعها. وهسه بنفس الطاوة، ما نغسلها للطاوة لأن بيها طعم الدجاج، أضيف بصل وثوم وأحمرهم شوية، وأضيف لها ربع كوب مرق دجاج، وأخليه يغلي على نار هادية إلى أن شوية يثخن. وهسه راح أضيف له كريمة طبخ وأخليها شوية تغلي. هسه راح أقطع الدجاج، أقلبها على جهة الجلد حتى من أقصها ما يتخربط شكل الجلد، وأقطعها 3 أقسام لأن دائما العدد الفردي يكون أحلى على الطبق. يلا هسه راح نبدي ببناء الطبق مالتنا. أبدي أخلي صدر الدجاج وأضيف الخضروات مالتنا اللي هي البوتيتا والبارسنيبس، وتكون بشكل عشوائي، وبعدين بالنهاية أضيف البروكلي. وهذه آخر شي لمسة الشيف، جارنش من البارسنيبس. وقبل ما ناكل نضيف الصوص وعافيات. وهاي طريقة عمل صدر الدجاج، إن شاء الله حبيتوها وحياكم الله.